अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जोरे वल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हू अर्रहमानुर रहीमुल मलिकुल कुद्दूसुस सलाम अल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर अल खालिकुल बारिउल मुसव्विरुल गफ्फारुल क़ह्हारुल वहाब अर्रज़्ज़ाक़ुल फ़त्ताहुल अलीमुल क़ाबिदुल बासित الغفار القهار الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليم الكبير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني النافع النور الهادي البدء الباقي الوارث